hard luck جمهور الام الزورائي. اما هذا الحكم منين جايبينه؟ عندنا رجال، انت جاي تسوي بالنادي؟ عمي عوفه رحمه لوالديك. اكبر واحد الجمهور الزوراء يسقطوه، انسقطك وسقط اكبر واحد من عندك، سمعت ولا؟ عندنا رجال عفو الزوراء، الله ينتقم منك بجاه امير المؤمنين. بس اول شيء نقول hard luck للجمهور، بس هذا عدنان كل سنة تشوفون الزوراء نهض يفوز، يبدي يفوز، يرجع للمنافسة، طب سقط الزوراء. عمي عوفوا اللاعب يلعبون، سويت ضغط على اللاعب، سويت ضغط على الفريق، ايش تردون من الزوراء؟ ايش تردون؟ تردون كل يلعبون الزوراء ما ينافس على الدوري؟ الله لا يوفقك ان شاء الله، الله لا يوفقك ان شاء الله، الله لا يوفقك ان شاء الله. مؤامرة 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 مؤامرة. حكام جزاء هاي مال ما دقه، الفاول مال قوقيه ما دقه، فريق دوتشي تاخر ربع ساعة ما يندرى. ما اعرف هاي المؤامرة على اليمين، ما اعرف. هسه احنا ب 26 وبال40 ونطب بال50، الكره العراقية ما تنهض وما يصير براسها خير، ما طول هاي العالم تاكل حرام. هاي المؤامرات اتركوها، خلي العالم تجي تتونس. بالبرد احنا بالبرد عايفين شغلنا وعايفين كل شيء، من ورا من عدنان درجال. عف عدنان، هاي انتم ايش فيكم انتم واقفين؟ فريق منتهي يلتهي بالسفر، يريد يسافر ويا الاولمبي، عفوا الاولمبي. اول شيء بطوله مو رسمية، هي كلها وديات بوديات وما ندري شو نقول بعد. لا اللاعب زينين.